تم الاستفراد بمستشار العدالة والتنمية. فكان في الحقيقة كان واحد الضغط كبير، حصار، ها احنا هكا كنحسوا به حنا، لأن وصلتي لواحد الدرجة ما تقدرش دير المهمة ديالك اللي انت مكلف بها، ما تقدرش ديرها، كتصطدم، كتحس باللي كتصطدم هكا صافي. كيفاش غتشتغل؟ ما تقدرش تستمر. شحال غادي تصبر كاع؟ تصبر 6 سنين هكا؟ لا يمكن، مستحيل، يعني ما كتستافدش. لو كنتي كتستافد راسك، كتقضي المصالح ديالك الشخصيه، كتسترزق من تما، غادي تسكت لا جمع ولا الى اخره كما كنقولوا حنايا. لا ماشي شغلي انا. مره اخرى انا كاع ما نترشح كاع، بارك غيا غياب الفتره هذه نستافد منها، نقضي الغرض ديالو ونمشي بحالي. ولكن لا، ما بغيناش حنا هادشي، ما بغينا، ماشي الاخلاق ديالنا اللي كيعرفنا، هذه ماشي الاخلاق ديالنا، ماشي التربيه ديالنا متربينا عليها. لان كاين لجان كتراقبك. حزب العداله والتنميه دار اللجنه ديال المستشارين تسمى بها لجنه الشفافيه والنزاهه. نهار اللي غادي ترفع التقرير عليك بانك كتنحارف على المبادئ ديالك وعلى الاخلاق ديالك، كتطبق عليك المسطره ديال الحزب. هذا هو لان نهار من بغيتي تمشي لحزب العداله والتنميه فعنده قوانين، هذه القوانين خصك تخضع لها. ايوا، انما الا ما قدرتيش تخضع على القوانين فقدم لي الاستقاله ديالك. هذا هو النهج ديال الحزب، هذا هو الطريقه ديال الاشتغال ديالو. الاخوان الا كاين شي استفسارات اخرى الى هنا، انا حتى لهنا، حتى الى ما كانش شي تساؤلات اخرى فانا غادي نكمل المشوار. اسمح لي، ما حدثناش في البدايه وصافي. هي هذه التحالف، بدات من التحالف، يلا حتى بدينا حتى احنا. التي اصدرها حزب العداله والتنميه مع حزب العهد الديمقراطي. لو سارت الامور كما بدات في البدايه، يعني التزم الطرف الاخر داك الشيء اللي اتفقنا عليه وداك المعاهدات، ما كانش غادي نوصلوا لهذه الفتره هذه اللي في الحقيقه واخا تركنا سميتو، ما كانش غادي يوصل هو لهذه الفتره هذه اللي حنا ليعلم الجميع بأن سمعنا بأن السيد الرئيس يحيى أجرى على النواب ديال العدالة والتنمية. فهذا ظلم وكذب وبهتان على الرأي العام، يجب احترام الرأي العام يجب احترامه. ما بقاوش عندنا الناس ما واعيينش، دابا عندنا الناس واعيين الحمد لله. عندنا الشباب ديال الفيسبوك يغرقونا، حنا اللي كنهضروا معاكم دابا ما نقشروا معاهم والو، عاد نجي انا نكذب عليهم نقول لهم بان يحيى هو اللي جرى على النواب ديال العداله والتنميه. حنا قبل ما يجري علينا حنا يحيى كنا كيديرنا هكا، كان من افضل المستشارين. حنا ما كنكروش هذه اللي مفضلين عهده عنده كيحترمنا. فانا كنت درت واحد الحوار، واحد الفيديو غادي نجي عنده. فاحنا قبل ما السي يحيى حنا كنا كنطلبوه، طلبنا معاه حوارات يجلس معنا. لا يعقل الاخوان، لا يعقل المجلس البلدي يتسير بلا مكتب. علاش المكتب؟ علاش دار المكتب ديال المجلس؟ علاش دار الرئيس وستة ديال النواب ديالو؟ علاش؟ باش يكون تسيير جماعي. انا الرؤساء ديال باقي المدن وكيتمناو يحضروا معاهم النواب ديالهم. احنا وقعنا هنا في نصر العكس، احنا كنطلبوا الرئيس باش يحضر معنا، كنطلبوا النواب كيطلبوا الرئيس باش يحضر معاهم في المكتب ولا يحضر. واش تصورتوا غادي يكون تدبير ديال الشأن العام بلا مكتب؟ غادي يكون تدبير ديال الشأن العام بشكل فردي؟ كيفاش غادي يكون؟ عندما يغيب الرئيس شنو كيوقع في المجلس؟ ستة النواب كلهم كيوليو رؤساء، كلهم رؤساء. ايوا انت عندك واحد الباطو عنده ستة ديال واحد الباخره عندها ستة ديال الربان،
فين غادي؟ اش من اتجاه غادي تاخذ؟ اش من اتجاه؟ الفوضى، العشوائية. الآن يتم تسيير المجلس وفق المصالح الشخصية لكل واحد. صح، هكذا يمشي تسير المجلس. قبلتي بهذه اللعبة هذه، قبلتي بها ونعم، استمر، راك تما، تا واحد ما يحاسبك ما يراقبك. ولكن النهار اللي غادي تنتفض تقول يا ودي ما ندخلش انا في هذه اللعبة هذه، انا ماشي هذا الشيء على جيت لهنا، فتتهم بعدة اشياء مما ليس فيك. هذا هو الواقع، هذه هي الحقيقة. أنا ما تصورش المكتب ما كيجتمعش. الرئيس فعلا، الرئيس هو معروف لا يحضر. حنا صدرنا بيان قبل هذا، قبل ما يحيد التفويض وقبل ما كذا، حنا صدرنا بيان للرأي العام. هو صدرنا بيان قرا غير المقدمة ديالنا. نتيجة رفضنا، راح تنشر في جميع المواقع، تكون في المواقع كاملين. نتيجة رفضنا للغياب الدائم للرئيس المجلس الجماعي لبلدية بني نصار في الخاضعة للبلدية وتفريطه في مصالح ساكنتها، وإثر تعاظم المخالفات في تدبير بعض شؤون المجلس، وبناء على مواقفنا كمستشارين إلى غير ذلك، ندين مجموعة من الأمور اللي كتجري بالمجلس، وندعو السلطات المحلية والمجالس المختصة لفتح تحقيق في مسائل الفساد اللي كتجري في البلدية. البيان راه في المواقع اللي بغى يرجع عنده. ثم نؤكد هنا المهم هنا في واحد اللي سميتو هددنا فيه بالخروج الى المعارضه. حنا السيد الرئيس ما بغاش يجلس معنا، استشروا معاه. لا يمكن، ما يمكنش الرئيس هو كل شيء في البلد.